كيف تتحول قناة بحجم قناة الجزيرة إلى مصنع إشاعات، ثم تختفي الأدلة في صمت؟ نشرت القناة خبراً غريباً يزعم أن المغرب انسحب من مباراة ضد غينيا في نهائي 1976. خبر ألقى بظلال من الشك على إنجاز تاريخي، وأثار موجة من الجدل بين الجمهور. على وسائل التواصل انقسم الناس بين مصدق ومكذب، وبدأ التشكيك ينتشر كالنار في الهشيم. لكن الحقيقة كانت أقوى. المباراة جرت وانتهت بتعادل 1-1 بشهادة اللاعبين الغينيين أنفسهم والاتحاد الغيني رسمياً. المغرب لم ينسحب، بل كان هناك تتويج مستحق فوق أرض الملعب. هذا لم يوقف موجة الغضب. الجمهور شعر بالخداع. والأخطر من الإشاعة هو أثرها على الثقة. عندما تحذف القناة الخبر بصمت دون اعتذار أو تصحيح أو تفسير، فقط أثر باهت لمحاولة طمس حقيقة راسخة. هذا الصمت هو ما يغذي نظريات المؤامرة ويزعزع الثقة في الإعلام. لم يعد الأمر مجرد خطأ، بل استهانة بوعي المشاهد. فهل أصبح الجمهور هو الضحية الأكبر في معركة الأجندات الإعلامية؟ فهل ما حدث مجرد خطأ مهني عابر، أم سقطة تكشف ما وراء الكواليس؟ سؤال يطرح نفسه بقوة، والإجابة عندكم.